سأحلم لا لأصلح أي معنى خارجي، بل كي أرمم داخل المهجور من أثر الجفاف العاطفي. حفظت قلبي كله عن ظهر قلب لم يعد متطفلا ومدللا، تكفيه حبة أسبرين لكي يلين ويستكين. شكرا لكل واحدة ولكل واحد وجد وقتا للاستماع إلى ما هو مضاد بطبيعة حياتنا الحالية وهو الشعر. خفيفة روحي وجسمي مثقل بالذكريات وبالمكان، وفي الربيع أكون خاطرة لسائحة ستكتب في بطاقات البريد على يسار المسرح المهجور سوسنة وشخص غامض، وعلى اليمين مدينة عصرية، وأنا أنا لا شيء آخر، لست من أتباع روما الساهرين على دروب الملح، لكني أسدد نسبة مئوية من ملح خبزي مرغما، وأقول للتاريخ زين شاحناتك للعبيد وبالملوك الصاغرين ومر، لا أحد يقول الآن لا، وأنا أنا لا شيء آخر، واحد من أهل هذا الليل، أحلم بالصعود على حصاني فوق لأتبع الينبوع خلف التل، واصمد يا حصاني، لم نعد في الريح مختلفين، أنت فتوتي وأنا خيالك، فانتصب ألفا وصك البرق، حك بحافر الشهوات أوعية الصدى، واصعد تجدد وانتصب ألفا، توتر يا حصاني وانتصب ألفا، ولا تسقط عن السفح الأخير كراية مهجورة في الأبجدية، لم نعد في الريح مختلفين، أنت تعلتي وأنا مجازك خارج الركب المروض كالمصائر، فاندفع واحفر زماني في مكاني، فالمكان هو الطريق ولا طريق على الطريق، سواك تنتعل الرياح، أضئ نجوما في السراب، أضئ غيوما في الغياب، وكن أخي ودليل برقي يا حصاني، لا تمت قبلي ولا بعدي على السفح الأخير ولا معي، حدق إلى سيارة الإسعاف والموتى لعلي لم أزل حيا. سأحلم لا لأصلح أي معنى خارجي، بل كي أرمم داخل المهجور من أثر الجفاف العاطفي. حفظت قلبي كله عن ظهر قلب لم يعد متطفلا ومدللا، تكفيه حبة أسبرين لكي يلين ويستكين. كأنه جار الغريب ولست طوع هوائه ونسائه، فالقلب يصدأ كالحديد، فلا يئن ولا يحن ولا يجن بأول المطر الإباحي الحنين، ولا يرن كعشب آب من الجفاف. كأن قلبي زاهد أو زائد عني كحرف الكاف في التشبيه، حين يجف ماء القلب تزداد الجماليات تجريدا، وتتأثر العواطف بالمعاطف، والبكارة
المهارة. كلما يممت وجهي شطر أولى الأغنيات رأيت آثار القطاط على الكلام، ولم أكن ولدا سعيدا كي أقول الأمس أجمل دائما، لكن للذكرى يدين خفيفتين تهيجان الأرض بالحمى، وللذكرى روائح زهرة ليلية تبكي وتوقظ في دم المنفي حاجته إلى الإنشاد. كوني مرتقى الشجن أجد زمني، ولست بحاجة إلا لخفقة نورس لأتابع السفن القديمة. كم من الوقت قضى منذ اكتشفنا التوأمين، الوقت والموت المرادف للحياة، ولم نزل نحيا كأن الموت يخطئنا، فنحن القادرين على التذكر، قادرون على التحرر، سائرون على خطى قلقائه الخضراء من زمن إلى زمن. هباء كامل التكوين يكسرني الغياب كجرة الماء الصغيرة، نام أنكيد ولم ينهض جناحي، نام ملتفا بحفنة ريشه الطيني، آلهتي جمال الريح، جماد الريح في أرض الخيال، ذراعي اليمنى عصا خشبية، والقلب مهجور كبئر جف فيها الماء فاتسع الصدى الوحشي. أنكيد خيالي لم يعد يكفي لأكمل رحلتي، لابد لي من قوة ليكون حلمي واقعيا. هات أسلحتي ألمعها بملح الدمع، هات الدمع أنكيد ليبكي الميت فينا الحي. ما أنا من ينام الآن؟ أنكيد أنا أمانت آلهتي كقبض الريح، فانهض بي بكامل طيشك البشري، واحلم بالمساواة القليلة بين آلهة السماء وبيننا. نحن الذين نعمر الأرض الجميلة بين دجلة والفرات ونحفظ الأسماء. كيف مللتني يا صاحبي وخذلتني؟ ما نفع حكمتنا بدون فتوة؟ ما نفع حكمتنا؟ على باب المتاهي خذلتني يا صاحبي فقتلتني، وعلي وحدي أن أرى وحدي مصائرنا، ووحدي أحمل الدنيا على كتفي ثورا هائجا، وحدي أفتش شارد الخطوات عن أبديتي. لابد لي من حل هذا اللغز. أنكيد سأحمل عنك عمرك ما استطعت، وما استطاعت قوتي وإرادتي أن تحملاك، فمن أنا وحدي؟ هباء كامل التكوين من حولي، ولكني سأسند ظلك العاري على شجر النخيل. فأين ظلك؟ أين ظلك بعدما انكسرت جذوعك؟ قمة الإنسان هاوية.